السلام عليكم اخواني. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا البيروتيك وغنبداو بالوورد ونشوفوا كيفاش غادي نخدموا دوكيمون وورد. اول حاجه غادي نبداو بالتعرف على مجال معالج النصوص اللي هو الوورد، لي زوتي ديالو، كيفاش كيخدم، كيفاش لي ريبريك ديالو بدايه من اكوي حتى لافيشاج. وغنشوفوا كيفيه ديال المعالجه ديال النص اللي هي لا ميزون باج مع تريتمون دو تكست. وغنشوفوا من بعدو كيفيه احداث واجهه الكتاب اللي كنقولوا لها باج دو غارد، كيفاش نانسيريو واحد طابلو جدول ولا نانسيريو صور ولا مجسمات ولا عمل بيانات داخل داك معالج النصوص الوورد. وغنشوفوا عاوتاني كيفيه احداث اطارات لي كادر والتحكم في احجامها، كيفيه احداث القن السري كود للملف لحفظه من التلف او تعديل الغير المقصود باش تبروتيجي لو فيشي ديالك بواحد الكود سري، كيفيه تحويل الملف باش تشونجي من تكست من وورد تردو البي دي اف، وكيفاش تزيد اضافات اخرين على الوورد ديالك ولا الاكسل ولا يعني البيروتيك اون جينيرال باش تزيد اكثر فعاليه، منه البي دي اف، منه دوك لي ديكسيونير اللي كيتزادوا بحال لونتيدوت بحال اكسيتيرا. غنبداو ان شاء الله في التعرف على معالج النصوص الوورد. عندنا كيف ما كتشوفوا هذا عندي 2007 لوفيس 2007. بالنسبه للوورد لاكوي خلاص اغلبيه كنكونوا عارفين، الناس عارفين واحد شي حوايج اللي بارفوا ما كنعرفوهمش، بحال مثلا بغينا مثلا هذا الفيشي هذا نهزو منه هاد لا لين هذه هاد السطر هذا نديروا له كوبي كولي مثلا. يمكننا نديروا هنا في لاكوي، يمكننا نديروا هذه كوبي كيف ما كتشوفوا وهذه كولي. نقدروا كاين اضافات اخرين بحال كنترول سي بالنسبه للكوبي وكنترول في بالنسبه للكولي. بالنسبه للكوبي يعني نقطعوا في خطره كنترول اكس. هذه اغلبيه كنقولوا لها الشطابه، معروفه في العاميه بانها تنقولوا لها الشطابه. هذه الخدمه ديالها هي انك تشد لا ميزون، ديك لا ميزون فورم اللي ديجا سيليكسيوني. حنا سيليكسيوني هاد لا ميزون فورم وبغينا هاد لا ميزون فورم هي تكون بحالها. مثلا عندنا هذا بالقرا، بغينا هاد لي لين هادو كاملين يكونوا بالقرا. عندنا جوج حوايج، يا اما غادي نسيليكسيون ندير لا سيليكسيون هادشي كامل ونديرو حتى هو بالقرا بحال هكا، او لا غادي نشدو هذا نديرو واحد لا سيليكسيون هكا ونجيو لهاد الشطابه هذه وبداو من هنا حتى لهنا حتى لافان. صافي كياخذ لا ميزون فورم ديال لا لين اللي ديجا حنا سيليكسيوني اللي هي هاد لا لين هذه. من بعد خلاص ها هي كنترول ماجيسكول سي، كنبركو على كنترول ماجيسكول ونزيدو سي. بالنسبه لهاد لا ريبريك هذه ديال البوليس خلاص فيها قرا كيف ما شفنا قبيله، قرا تحيد القرا ولا القرا اي اللي هي ايطاليك، التكست كتردو ايطاليك بوجه هكا كما كتلاحظوا. بالنسبه لاس سي سوليني. بالنسبه لهذا اس كدير واحد كتسطر على داك جي هاد ديال القرا كدير كنترول جي ولا كنترول ماجيسكول بي على حساب شنو هما عاطين. هنا اي كنترول اي كدير كنترول اي باش دير داك ليطاليك. لاحظتوا الا جربتوها غادي تعطيكم كنترول وزيد عليها اي. اس كذلك كنترول يو باش تسوليني. هنا خلاص نحيدو هذا السولينمون. هنا الا بغيتي تباري واحد التكست فهمتي تشطب عليه بحال هذا التكست هذا
كديرها في لا ميزون فورم ولا شي حاجه كتبغي تصلح لشي حد ولا شي حاجه كدير له هاد باري كتسيليكسيوني داك التكست. غنجربوها ها هي مثلا كتقول له انا ما بغيتش انا هذه، اولا مثلا بحال دابا حنا ملي غادي نساليو ان شاء الله هاد لا ريبريك هذه البريميكا غادي نمشيو غادي نديرو ليها هكا نخليوها هكا يعني باري. هذه بالنسبه الا بغينا نديرو واحد كيف ما كنعرفوا في الماط مثلا اكس دو اي مثلا نديرو عندنا اكس ونزيدو عندنا واحد. هذاك الواحد بغيناه يجي من التحت يجي هابط كنديرو ليه هكا. الا حيدوها هذه هنا الا جينا نقراها نديرو الا بغينا اكس دو ان بالنسبه للناس ديال الماط راه يعرفوا هاد الاكس هذا. بغينا هذا الا عاودنا بركنا هنا غنردوه لا نورم ها هو رجع نورمال. بغينا نديروه في لا بويسونس مثلا اكس على بويسونس مثلا 1 نديرو 2 باش تجي ماتيماتيك 100%. هنا دابا الا بغينا اكس دو 2 اكس على بويسونس دو 2 كيفاش ما يمكنناش نجيو نكتبوها ديريكتومون نكتبو اكس على بويسونس 2 هكا ما غتعطيناش. الوغ باش حنا نديرو قراءه رياضيه تكتبوها هكا اكس على بويسونس 2. وبامكاننا عاوتاني كتنفعنا لحوايج اخرى من غير هاد لا بويسونس. مثلا الا عندنا دوكيمون وورد عندنا مثلا تكست وجينا حتى الاخر هنا بغينا نديرو نحيدو هذا بغينا هنا نزيدو نشرحو حيت في الكتاب كتلقى مثلا واحد الشرح وفي التحت ديالو الشرح ديال داك مثلا نجيو نديرو هنا هكذا نديرو مثلا واحد هكذا. هذه كتلقاوها في الكتوبه بزاف كنلقاوها ندير هكا. هذه شنو كتعني ان الشرح ديال هاد الكلمه وورد مثلا راه الشرح ديالها غتلقاه هنا لتحت في التكست ديك لاباج اولا ديال داك الكتاب كتجي هنا كتلقاها محطوطه. نقصوا شويه الزوم باش يبان لينا نديرو الزوم هكا كتجي كتلقى واحد هكا هكا كنلقاوها نجيو هذا نزولو شويه باش يبان لينا. كنرجعو عاوتاني نكتبو هذيك الواحد اللي درنا عليها لاباز ديالها حنا غنشرحوها مثلا 2 بوين مثلا كالكون شي حاجه بحال هكا تكست. هذيك كنجيو هنا وكنردوها هكذا. علاش كيقول لك يعني الشرح ديال هاد الكلمه هذه مثلا تتلقاه هنا في داك الكتاب كتلقاه تيقول لك واحد راه شنو كتعني في داك التكست. هي هذا اكس على بويسونس 2. هنا عندنا الا رجعنا هنا باش نزوميو كتزومي على حسب هذه ما كتقيسش نهائيا في التكست. هذه كتزومي غير لا فيشاج اللي كتشوف به انت. غادي نرجعوا لهنا باش نشرحوا هذا الكاركتير اللي حنايا نسيليكسيونيو هنا. كيقول لك شنو كاركتير بغيتي فيه هادو لي فون كل على حسب اغلبيه كيدير هذا تايم نيو رومان هذا اولا كيدير بوكمان اولد ستيل هو بوكمان اولد ستيل اغلبيه كيديروا هادو جوج اللي اغلبيه كيداروا هنا. دابا الا مثلا هاد بوكمان اولد ستيل بغينا نيكزيكوتيوه على هاد لي لين هادو ديال التكست ديالنا. غادي نجيو ونرجعو لهاد الميزون فورم
وغادي نجيو هنا هكا وغادي نسيليكسيوني التكست كامل باش بوكنا اولد ستيل. هانتوما الا لاحظتو حتى لو ستيل حتى لي كاركتير شونجا مابقاش داك الستيل كيف ما كان، شي بحال هكا. هذه من جهه. غادي نهضروا دابا على هاد لاطاي ديال هاد البوليس ديال هاد الكاركتير اللي حنا كاتبين به. كاتبين حنا عندنا باش شفتو كاين 14 بغينا نزيدو فيه، راه كنزيدو من هنا 16 17 على حساب مثلا حنا بغينا نديرو 17 ما عندناش هنا 17 ما كاينش مشكل. غنجيو هنا وغادي نكتبو هنا 17 وغندركو على اونطري. ها هي عطينا 17 واخا راه ما كايناش هنا كيكونوا غير تقريبيين. هنا كيكون هادشي تقريبي. مثلا هنا عندنا 8 حنا بغينا نردوها 4 نديرو خط هكا اونطري. ها هي اذا لاحظتوا راها صغيره ولات كاركتير ديال 4. باش نرجعو اغير غندير داكشي اللي كتبنا سوا كنكتبو هكا ولا كنجيو هنايا اوتوماتيك كنبداو نزيدو باش ناغرونديو ولا باش نريديو داك لاطاي. مثلا بغينا نزيدو هكا كنقصو ها هي ولات 22 كنقصو حنا رجعنا مثلا 18 ها هي 16 ها هي في 14. نجيو الاغلبيه كنبغيو نكبرو مثلا اغرونديو هاد لو تيتر هذا اغرونديو نديرو له هكا ها هو كيكبر. اولا نجيو هنا ونديرو على حساب داكشي اللي بغينا حتى لهنا مزيان. هذه بالنسبه للماجيسكول والمينيسكول. غنمشيو هنا غنسيليكسيوني هادي نجيو هنا ماجيسكول اون لا فراس. هنا ملي كيكون عندنا التكست مثلا نجبدو تكست اون فرونسي كنقولو له نقولو واحد لا سيليكسيون كنقولو له ماجيسكول اون لا فراس. ولا لاحظتو الاو اللي كانت مينيسكول راها رجعت او ماجيسكول. نديرو انيلي باش تبان لنا انيلي او هادي هي ماجيسكول نحطوها هنا كتقول له كلشي مينيسكول كتحط كلشي مينيسكول. هنا كتقول له بلي كلشي ماجيسكول. هنا بروميير لتر دي مو او ماجيسكول يعني شاك مو كل كلمه هذاك اللتر الاولاني ديالها يكون بالماجيسكول. هانتوما لاحظتوا او وهذا او ديال اوبليغاتوار وهذا ديكريتور دو دوزيام سكوندير. هنا باش نرجعو لليطا انيسيال اللي كنا فيها كنرجعو هكا. بغينا نعاودو نرجعو لديك الليطا اللي كنا فيها قبل كنجيو هنايا باش نغيطابليو داك الموديفيكاسيون ديال لاكاز كنديرو هكا. اولا كنبركو على كونترول ايكغيك. هنا كنديرو كونترول زد وهنا كونترول ايكغيك. غادي نجربوها وحاولوا نتوما تجربوها. كونترول زد حنا رجعنا كيف كنا الاول كاع نديرو كونترول ايكغيك. ها هي غتردنا ليطا الاخرانيه اللي كنا درنا. ها هي ليطا الاولانيه فين كنا من قبل. اولا نجيو نسيليكسيونيو هكا ونديرو هكا. كتكون عندنا واحد هاد لاكاز هادي كان عندنا واحد الفلاش اللي كنرجعوا ليطاب اللي بغينا. مثلا كتسيليكسيوني كتكون ديجا كاتبه هاد نعاودو نشوفوها باش يبان لكم. هانت غنجي لهنا الا درنا هكا راه كيرجع للوحده بوحده. سينون ها هو كيقول الينيومون دو باراغراف موديفي لاكاز موديفي لاكاز موديفي لاكاز. كنجي على الميساج موديفي لاكاز ها هو كيف ما كان. وهذه راه كديزاكتيفا لان ما كاين حتى شي بوزيسيون افون دارت. حتى لهنا هضرنا على هاد الان. هاد بالنسبه لهاد الان هادي كتعطيك واحد ليفي ديال واحد لا فورم. غنجيو مثلا هاد او هادي نردوها ماجيسكول. بامكاننا نديرو عاوتاني الا بغينا نديرو هادي نسيتها. الا ما بغيناش نمشيو بغينا نديرو بلي كونترول
كنديروا لا سيليكسيون مثلا هذا لهاد الالفابي الاولاني، وكان البريمي لتر غنديروا له شيفت، نجبدوا هاد الاخر باش تعرفوها، نديرو على هاد شيفت اللي هي هادي F3 راه كاينه الفوق عندكم في الكلافي F3 شيفت، ها هي شيفت F3 ها هي مينيسكول، شيفت F3 ماجيسكول، شيفت F3 مينيسكول. بالنسبه الى بغينا نديرو التكست كامل شيفت F3 غتردنا كلشي غير لي بريمي لتر ديال شاك مو غادي تردو لينا ماجيسكول، ولا لونسومبل نعاودو نبركو نيت على F3 غادي لونسومبل غيكون كله ماجيسكول حتى لهنا مزيان. دابا عندنا واحد اش كنقولوا لها مثلا بغينا نعطيو واحد لامبورطونس، بغينا نصبغوها باش نعطيو واحد الكولور ديفيرون على التكست اللي على عادي في لابارونس ديالو. نجيو لهنا وغادي نبركو على الكولور اللي بار ديفو هو الكولور الصفر جون، وهنا كنختاروا على حساب بغينا هاد كنعاودو نديرو لا سيليكسيون، بالكليك ونرجعو لهنا نعطيو فير على حساب غير هو الا ما سيليكسيوناش راه ملي هو كيتيكزيكوتا نورمالمون، ولكن كيولي عندك لا سوري كيف ما كتلاحظوا كيولي واخد ديك لا ميزون فورم وكيتسناك غير تسيليكسيوني شنو بغيتي. انا نسيليكسيوني غير الوالا هكا صافي، وباش نانيليو سوا كنبركو هنا ولا كنبركو على ايشاب اللي كاينه في الكلافي عندنا. ايشاب اللي كاينه في الكلافي هي هذه كتقول يعني هذاك لا كوموند اللي كنتي داير حيدها ليا حتى لهنا. هو عطينا لا كولور ديال لاريير بلون ديال داك ديال ديك ليكريتور. سيبوزون حنا بغينا نبدلو هاد الكحل هذا اللي لداخل ديال التكست غنشونجيوه، غنديرو له مثلا حنا بغيناه مثلا بالصفر طايبنا هكا شتي. بالنسبه لليكريتور الثانيه اللي لاريير بلون ديالها خضر نديرو له مثلا هاد الفيولي هذا ولا لورانج هو شويه كيضرب في العين نحيدوه باش مضربوش بزاف كوم صا. ها هو حتى لهنا مزيان. غادي نرجعو الا بغينا هادي عاد زادت لينا هاد لاكاز هادي من بعد ما درنا هاد لا ميزون فورم كيقول لك واش تمحي ديك لا ميزون فورم افاسي لا ميزون فورم. انا الا بغينا افاسيوها سواء اما كنسيليكسيونيو تكست وكنجيو نبركو على هادي وكيتمسح ديك لا ميزون فورم اللي كانت من قبل رجع عادي يعني فهمتي. هو كاليبري كور 11 اولا كنجيو نبركو على هذه هي الاولى افاسي وكيعطيك ديريكتومون في هذيك لا لين اللي انت خدام فيها. هنا باش كنانيليو هنا باش كنرجعو غنمشيو للباراغراف. هادشي غنخليوه هكا غنمشيو للباراغراف. الا لاحظتوا الباراغراف عندنا فيه التكست شويه ماشي هو هذاك ما عجبناش انا بالنسبه ليا ما عجبنيش هذا التكست هذا هكا داير لا فورم ديالو ماشي هي هذيك. الوغ شنو غادي ندير؟ اول حاجه هذا كنوسعوا هاد لي كاز هادو هنا كنوسعوهم شويه من هنا ونوسعوا حتى هذا من هنا. ولا لاحظتوا التكست شويه هابط بزاف نقدروا نطلعوه ها هو كيطلع شويه. ولا هبطنا هنا لتحت ديال لاباج هبطوا شويه هكا ها حتى لهنا مزيان.
غادي نزيدو دابا هاد التكست هذا، ما بغيناش هكا يبقى، بغينا يتالينيا، بغينا هاد دو تجي تحت من هاد كيل وتجي تحت، يعني فهمتي يكونوا في صف واحد هابطين هكا نيشان، يعني نجوستيفيوهم. وباش غنجوستيفيوهم خصنا نسيليكسيوني داك التكست ونجيو جوستيفي اللي هي هذه. ها هي الا لاحظتو راه جوستيفي. نعاودو نديرو انيفيو باش تشوفوه. هنا هاد التكست هذا سيبوزون مثلا بغينا نديرو او سونتر، هو غالبا لان دابا خدامين في التكست ليبر ما يمكنناش نديروه او سونتر، حيت ما صالحش لا ميزون فورم ماشي هذيك. مازال نقدروا نديرو التكست جلوبال، هذا لو تيتر هذا جلوبال نديروه مثلا او سونتر. ها هو، ولا نديرو كونترول ولا نبركو على كونترول او، ها هي سونطري ولا كونترول او. ها هي بغيناه يمشي لا دروات، وهذه غالبا كنحتاجوها في التكست ديال التكست اللي كيكون بالعربيه. نمشيو للتكست ديال العربيه اللي ديجا انا حطيتو هكا، غادي نمشيو نديرو هاد سيليكسيون هكا. يا اما عندنا جوج د الحوايج، يا اما كنبركو على هاد الدغوات وكيمشي لنا لا دغوات، هو كيبقى لنا واحد المشكل، لا ميزون فورم يقدر يتبدل يتخربق. غادي نديرو له انيلي وغادي نجيو غنقولوا له حدد لينا لوريونطاسيون ديال داك التكست، راه من بغينا حنا من لا دروات لا غوش، حيت هو اصلا التكست بالفرنسي من لا غوش لا دروات، حنا بغيناه من لا دروات لا غوش، غادي نديرو من لا دروات لا غوش كومسا. وغادي نجيو للجوستيفيكاسيون جوستيفيي، ها هو باش جوستيفي كيف ما لاحظتوا، ها هو التكست مجوستيفي. بقات لينا هذه غتخربق لينا هاد لو ستيل، حنا هاد امزجه الناس وذكرياتهم عطاتنا مشكل. غادي نجيو لهنا لتحت وغادي نديرو واحد اونطري هكا صافي. ها هو رجع التكست. علاش؟ لان ملي بقات له هاد التكست، ملي بقاو له 3 ديال الكلمات وانت ديجا قلتي ليه جوستيفي، يعني فهمتي هو تخربق مع راسو. كيفاش جوستيفي وانا عندي غير 3 ديال لي مو، 3 د الكلمات راه نوسعهم. باش كتقول له لا ما بغيتش هذيك، كتجي لهنا كدير اونطري بان فهمتي كتقول له بحال راه هنا فان ديال داك التكست، انا ما غنزيدش شي حاجه اخرى، دونك خصو يجوستيفيها. حتى لهنا شفنا هاد الباراغراف باش نالينيوها سوا à gauche, soit au centre, soit à droite, soit justifie. Justifie كنمركو هنايا هي justifie فيها بزاف ديال لي تيب. كاينه justifie اللي نورمال عاديه، كاينه justifie en bas و justifie au milieu و justifie en haut. باش نشوفوا هادو غادي نرجعوا للتكست ديالنا اللي اصلا حنا باقي التكست عندنا مخربق. غادي نجيو غادي نسيليكسيونيو هاد التكست وغادي نديرو له كيف ما قلنا جوستيفي، ها هي العاديه، جوستيفي اون با، جوستيفي او ميليو، جوستيفي او. حنا بغينا نديرو جوستيفي اللي هي نورمال، ما غاديرناش مشاكل حتى لهنا مزيان. بالنسبه لين كيكونوا عندنا دي لين دي تيتر، حنا غنرجعوا للتكست الاخر اللي بدينا به هذا. بغينا نجيو هاد التكست هذا نديرو له واحد هاد البوس، اما انقطاط الا شفتوا لاحظتوا هما كيتبدلوا فهاد لا لين الاولى، اما سيركل اما كاري، اما هاد بحال الرايه، اما هذه بحال لي 3 لي 4 كاري لو زونج، ولا فلاش، ولا هذه ديال الفاليداسيون. وبامكاننا نقول انا الميساج، وبامكاننا اننا نديفينيو هذيك البوس اللي بغينا فين تجي، هنا ولا هنا ولا لا دغوات ولا غوش ولا سونطريها، ونديرو البوليس ديالها. والايماج الا كانت عندنا شي ايماج نجيبوها من بلاصه اخرى
هنايا هادو زيماج اللي كيعطيو بار ديفو، ولا نامبورطيهم امبورطي نجيبها من بلاصه اخرى، نجيبها مثلا نتيليشارجيها. المهم هذا موضوع اخر. سامبول حتى لهنا مزيان. حنا غادي نشونجيو هادو هما، حنا غادي نجيو هنا غادي نحيدو هاد النيميرو هكذا. غادي نجيو حنا غنديرو لهم سواء نعاودو نيميريتوهم ينبركو هو غادي ياخد لا فورم نورمال ديال داك لو ستيل اللي حنا ديجا سيليكسيونيناه واختاريناه. وهنا الا لاحظتوا هادشي بحال شويه جا ضيق، باش غنكبروه باش غادي نديرو واحد لا سيليكسيون على هادشي كامل اللي حنايا خدينا، وغادي نجيو للباراغراف نقدروا نديروه من هنا نختاروا حيت هنا 1.15 نديرو 1.5 ولا نديرو 2.5. ولكن هادو ديما كيكون عندنا داكشي خلي فيني ما كيعجبناش. غادي نجيو باراغراف غادي نحجبو هكا باش يبان لنا لا ديفيرونس. هنا عندنا 1.5 ملتيبلي، عندنا هادي هاد ليسباسمون هذا كاين افون داك لا لين و ابخي لا لين. هنا الا لاحظتوا ابخي لا لين دايرين 10 يمكن نحيدوها لان من مورا ابخي لا لين ما عندنا والو. ها هي ما بان يعني فهمتي ما بان والو. غادي نرجعوا ونقولوا له عطينا افون لا لين هنا 1.6 نحيدو هاد الملتيبل نديرو سامبل. دابا 1.6 يمكن نزيدو نديرو 12 عطينا ها هو 12 افون لو تكست كامل. الا بغينا اونتر لي لين غادي نجيو هنا ونديرو 12 مثلا، غادي تفرقوا لينا ما نعطاوش دونك هادوك كيكتبو كل التكست. غادي نجيو هنا 14 غنحيدو هاد السامبل هذا ونرجعو هاد السيس نحيدو السامبل ونمشيو اكزاكتومون يعني انت كتختار له شحال النومبر ديال داك ليسباسمون كيفاش بغيتي. حنا غنمشيو مثلا نعطيوه 20 تنظن شويه الا كان باقي التكست. اما الا كان عندك هذا بوحدو هو اللي عندك في ديك لاباج وبغيتي تافيشيه مزيان وتبينو مزيان كتمشي اكزاكتومون تعطيه حتى 30 ياخد النمر ديالو. انا كنعطيك انا كاع لي شوا اللي تقدر دير، تقدر تجي لهنا دير له 3 هي ياخد لك مثلا غير الا بغيتي داكشي بدقه خاصك هانتوما الا لاحظتوا غادي نمشيو ونشوفوا هاد لو طرافاي ديالنا واش هو هذاك ولا لا، باش هاديك لا لوب اللي تما كاين هادشي غادي نحيدوه لان هادشي غير كوم اكزومبل. نحيدو هذا وغنجيو هنا نجيو لهنا نشوفو كيفاش هادشي طالع. ها هما لاحظتو الصفحة ها هي كتبان لينا هادشي تنظن مزيان. وكل واحد على حسب لا ميزون فورم اللي بغا يدير. هو لي برينسيبال هو هادشي اللي شفنا. غادي نرجعو بقينا في الباراغراف وضلنا على هادو كاملين حسب النيميروطاسيون اللي بغينا حنايا والتيتر اللي بغينا. هضرنا على جوستيفيي مع سونطري مع دروات مع لالينيومون ا غوش. بقى لينا دابا عندنا تكست غادي نشوفوه مع الباج الاخرى. عندنا تكست، هاد التكست هذا اغلبيه كيبغيو الناس يزيدوا هاد الديبي ديالو لهنايا. علاش؟ لان باش ياخذ لا ميزون فورم ديالو بزاف. يعني كاين اللي كيدير كيقول لك على
طابيلاسيون اللي هي هذه، وكاينه في الكلاس الكلافي اللي فوق ماجوسكول هكا وصافي ونبني عليه سلام وكياخد هكا. حنا لا، حنا غادي نديرو كاع لي داكشي اللي يقدر ندير، سواء كنجرو هكا الا لاحظتو غير هادي بوحدها، مكنجروش هادي التحتانيه هادي، كنجرو غير هادي بوحدها، نجروها حتى لهنايا على حساب اللي بغينا حنا هادي الجهه، سواء كنجيو لهادي تنقولو له اوغمونتي هاد التخي باش داك التكست كامل يرجعو لنا، سواء كنردوه كان اصلا هكا وبغينا نردوه كنردوه كامل هكا، وكنجيو ديك الساعه ونديرو طابيلاسيون اللي هضرنا عليها دابا، اولا نجيو لهنا ونديرو هكا ونجرو. يعني المشكل اللي كاين هو ان كاين بعض الناس كيديروا اسباس، كيبقاو يبركوا اسباس بحال هكا، ما كتصدقش ديما. علاش؟ لان ملي كدير هكا كتصدق تخرج على التكست. حنا بغينا داك التكست كله يكون بنفس المانيير. غادي نجيو غادي يا اما غنديروا له كامل هكا سيكسيون ديال طابيلاسيون طابيلاسيون كتمسحو، يا اما غادي نجيو ونديروا له هكا نجيو سيكسيون هكا، وديك الساعه شاك باراغراف ها هي لاحظتوها هي دارت لا ميزون باج ديالها وزادت قدام. غادي نجيو غنديرو بحال كيما هضرنا في القبيله، غادي نديرو ديك الطابه هاهي وغادي نجيو وغادي نديرو هكا. ولا حتى حتى هاد الطابلو هذا ماشي ما طابلو ما والو، ما خدا ديك لافورم ماشي هي هادي، هاد التكست حتى هو ماشي هو هذاك ما عجبناش. غادي نجيو حتى لهنا غادي نسيليكسيونيو داكشي كامل اللي حنا عندنا حتى لهنا حتى للتكست فرونسي، وغادي نجيو ديجا ها هو عندنا هذا اللي كنا خدامين عليه اللي زيدناه لهنا هاد الروتري هذا، غنبركو ليه غير مره واحده غادي يولي كلشي واخد ميم ميزون باج. شنو غيبقى لنا؟ غيبقى لينا هاد التكست هذا كبير شويه، ما اريال ما عجبناش لان التيب ديالو هو اريال ما ماشي حتى لهيه. نديرو واحد لا سيليكسيون على هاد التكست كامل هكا حتى لهنا، وغادي نجيو نعطيه بوك مان اول ستيل اونطري، وغادي نقصو لان هادشي كبير بزاف هكا، ونعطينا 18 في الانترلين. لاحظتوا هو التكست بدا تيوضح، التكست بدا كيوضح، بان لي ميم سي غنديرو هكا الا بغينا نسيليكسيونيو بلا ما نحنو راسنا كنديرو غير هاديك انولي ونردو. ها هو باقي لا سيليكسيون كنقصو التكست لان بزاف عليه، نديرو له غير 14 ها هو، حيت دابا غير حنا زايدين في لافيشاج عارفين 95% يمكننا نقصو اكثر من هكاك. ها هو لاحظتوا التكست ديالنا هو الي مي اون فورم، بقى لنا هنا بحال هادو. غادي نجي هاد لا لين هكا وندير اونطري هنا، ها هو خدا لا ميزون فورم ديالو معاها، ونجي لهادي ندير لها اونطري هكا ونسيليكت ونمسح هكا. دابا عندنا مشكل، هاد الكادر هذا بغينا نحيدوه ولا دونك نحيدوه سواء، وهنا التكست هذا محتاجينه كنديرو كنرجعو هكا. مثلا هذاك التكست بغينا يبقى بديك لا فورم كنديرو عليه هنا دوبل كليك هكا، كتمشي لينا مباشره للكرياسيون، كنمشيو لهاديك لي بوردور يا اما الا بغينا نحيدو كنديرو اوكين بوردور، ولا الا بغينا نديرو لين من الفوق لين من التحت على حساب. سينو كاين جوج الحوايج، يا اما نديرو اوكين بوردور اولا نجيو هنا بوردور جدران هكا وكنقولوا له حيد لينا هذا حنا كنبركو ليه كنحيدو، حيد لينا هذا حيد لينا هذا حيد لينا هذا.
الا لاحظتو هو كيبان هنا، ولكن الا جينا بغينا نامبريميو لاباج ما يبان ليناش. علاش؟ لان المشكل اللي كاين هنا وحنا في لا فيزيون اللي كنكونو خدامين سي ميو يبان لينا هاد الكادرياج. كنجيو لهنا ديسبوزيسيون، ها هو افيشي لو كادرياج، ها هو دابا من ما باينش ديزافيش، ها هو افيشاه، ها هو افيشابل. ولكن هو واخا هنا عندنا افيشي لو كادرياج واخا راه افيشي، راه غير باش نخدمو به على راحتنا ونعرفو لي كادر اللي عندنا. نجيو هنا باش نخرجو من هنايا، سوا كنديرو كيتي سوا كنديرو ايشاب، بالكل على ايشاب كترد لينا، ولا كنديرو اونجستري بحال هكا حتى لهنا سي بون. التكست عندنا دابا هاد الطروا هادي بغينا نردوها نطلعوها شويه الفوق، يا اما كنرجعو هكا نهبطو هكا باش تطلع، اولا كنرجعو نلعبو شويه في الانترلين. هنا كاين عندنا بزاف هنا، كنسيليكسيونيو شويه باراغراف ونديرو هنا كنمكتوب هنا، ولا كنديرو سامبل كتلغي لك. وهاد اوطو حاولوا ما امكن ان ما تكونش اوطو، سامبل ورجع لينا التكست كيف كان. هاد اللين هادو بحال مزيرين شويه، مثلا بغينا نوسعوهم عاوتاني، يا اما هنا كنوسعوهم داكشي اللي بغينا هكا، يا اما كنمشيو للباراغراف من هنا وكنزيدو من هنا كنديرو اكزاكتومون نديرو 20 مثلا، ولا على حسب داك لا ميزون باج اللي حنا بغينا. هاد التكست هذا صغير خصنا نكبروه، نزيدو هنا نغوندي 12 14 سي بون. وهنا ديجا هنا ميم جوستيفيش هاد التكست هذا خصو يجوستيفيا، لأن الفوق جوستيفي وهنا ما تجوستيفياش، دونك غنجيو هنا وغنجيو نديرو جوستيفي، ولكن هاد جوستيفي خرجت لينا على هادي. غنجيو هنا ونديرو اونطري هكا ونمسحو ديك لونطري اللي درنا، هو رجع كيف كان و بيان جوستيفي الا لاحظتو. دابا هنا كاين واحد بروبليم، هو هاد بحال مثلا الا بغينا نجي هنا بغينا ترجع للسطر، شنو غادي نديرو لها؟ الا درنا اونطري تقدر تخسرنا لا ميزون باج، غنبركو على الشيفت، ها هي الشيفت اللي هي هنايا في الكلافي غتلقاو واحد السهم داير بحال هاد الشكل هذا، غنبركو هنا ونبركو على اونطري باش كتاخد لا بون فورم في الاخر، ونرجعو كذلك عاوتاني هنايا ونبركو على الشيفت، ها هي اونطري هنا مثلا شيفت اونطري باش مكيبقاش يهرب لينا داك التكست. نتمنى هذا الكور يعجبكم. دابا هضرنا على لا لين لورينطاسيون دغوات و غوش، غادي نجيو لهنا. هادي ديجا كنا هضرنا على هادي، هاد الكولور التام كتعني هادي نيت، راه هي نيت. سيبوزون درنا هادي هكا الكولور جون، نقدروا نجيو لهادي نيت وغنجيو هنا وندير لها كولور جون بحال مكاينش الفرق بيناتهم. بالنسبه للطابلو هضرنا عليه، هذا كيخدم الطابلو ديال لي بوردور، هو اللي شفناه من قبل اللي بغينا نحيدو داك الكادر، هو هذا
هذه كتحدد بها غتمشي داك التكست الجناب ديالو كيفاش دايرين، واش زايد واش ناقص، واش فيه كيقول لك واش كاينه تما اسباس، واش كاين بحال هنا كاينه اونطري، هنا اونطري، هنا كيقول لك التكست راه حدو حد هنا ما كاين لا اسباس لا والو، كيقول لك راه حدو حد هنا. كتديفيني به داك التكست عندك، كديفيني به كاع داكشي اللي انت باغي تعرفو واش شنو فيه. هنا بالنسبه لو ستيل، هنا خلاص ستيل ديال الكتابه، ستيل دو كريتور كلها كيفاش كيبغي يكتب، كلها كيفاش بغيتي تزور بغيتي على حساب. بالنسبه هنا كذلك الكولور ديال داك لو ستيل على حساب شنو بغيتي ديرو، فين كاع لي كولور. بالنسبه للا بوليس كذلك على حساب البوليس اللي بغيتي دير. اسباسمون ديال الباراغراف كيف ما شفنا قبيله اللي شفناه هنايا في هذا الباراغراف ها هو كاين هنايا. وهنا الا بغيتي دير لا غوشيرش، مثلا غوشيرشي على ميز، هاد الميز كيمشي يقلب لك على كاع تيقولك شحال كاين، ها هي كوريسبوندونس كاين واحد. سيبوزون نديرو حنا ما نديرو شي حاجه اللي نقدروا نلقاوها، مثلا كادر نلقاوها بزاف. هنا كاين دو كوريسبوندونس، ها هما، ها هي ها الاولى ها الثانيه، ها هي هاد الاولى ها هي، والثانيه ها هو سيليكسيوناها. نرجعو للاولى ها هي، اولا نديرو سويفون بحال هكا سويفون. هنا هاد الريشيرشي بإمكان إما كنديرو هكا كنبركو عليها، ولا كنبركو على كونترول اف، ها هي اف كونترول اف وكيعطينا. ولا عاوتاني الا بغينا مثلا نرومبلاسيو داك التكست، مثلا بغينا حنايا فين ما عندنا ميز مثلا كادر نيت، كادر اللي هضرنا عليه، غنديرو هاد رومبلاسي، يا اما كنديرو كنبركو عليها هنا ولا نديرو كونترول اش، ها هي كنقولو فين ما لقيتي كادر ديرلو ردوا لينا مثلا هذاك الكادر، هذيك السي ردها لنا ماجيسكيل، اولا نكتبو كادر كامله باش يبان لنا الفرق. كادر هكا كتقول له رومبلاسي تو، vérification terminée pour le document de remplacement effectué اللي هما ها وحده اللي كنا سيليكسيونا، ها الثانيه. غنعاودو نديرو كونترول اش يعني بور رومبلاسي، كنقولو هذاك الكادر اللي هي ماجيسكيل لاحظتو هي تبدلات، ردها لنا مينيسكيل، ها هي كادر ونحيدو كادر، ردها لنا كادر، ولا شي كلمه اخرى وي نديرو سون بلاسمون pardon كونترول اش رومبلاسي تو. vérification terminée. Rechercher la cadre, normalement ça changera. Remplacer tout. Ah, il y en a, attends. Word a atteint la fin du document, remplacement de effectuer. Un majeur, normalement, not changeage, sans changeage. CTRL F, CTRL H, CTRL H. Normalement sont نديرهم هكا باش نعرفو علاش متشونجاش. remplacer tout هو في الغالب كيتشونجا، غير هي هنا درك معرفتش علاش مكيبقاش يتشونجا. enregistrer نرجع
المهم هادي لاش كتصلح. هاد السيليكسيون بارفوا مثلا كيكون عندك تكست كبير فيه مثلا 20 باج وبغيتي كدير سيليكسيوني تو، كنمشي سيليكسيوني كلشي باش سيليكسيوني لي زوبجي. لي زوبجي هو مثلا اوبجي تقول له مثلا انا بغيت تشوف لي مثلا لي زوبجي هو مثلا تاك شي لين ولا دي تيتر بغيتي تسيليكسيونيهم. لو تيتر بحد ذاته تيتسمى اوبجي. اوبجي هو واحد الشيء الا بغيتي تسيليكسيونيه ولا شي حاجه كيعطيك سيليكسيوني. هذا كتقول له مثلا هاد ميزون باج سي ان اوبجي، كتقول له سيليكسيوني اوبجي، سيليكسيوني لي زوبجي. ها هو ديجا مسيليكسيوني، واخا تقولك كيبقى ديما سيليكسيوني. هنا الا رحتو كنديرلك والو مكيعطيش، كيبقى شاد في داك لوبجي. تتقول له عاوتاني سيليكسيوني tout le texte avec une mise en forme similaire، يعني سيليكسيوني التكست وكاع اللي بحالو في داك لا ميزون فورم اللي كيشبهولو في لا ميزون فورم. هما هاد هما لي تكست اللي دوك لي بارتي اللي كيشبهولو. حتى لهنا شفنا لي ريبريك كاملين ديال دوكيمون وورد. نتمنى يكون هادشي يعجبكم، وان شاء الله نتلاقاو في درس جديد بحول الله وقوته. ما تنساوش ديروا جيم الى عجبكم الفيديو وتابوناو اللي باقي ما تابوناش. كنشكر كاع الناس اللي تابوناو عندي.